السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة Smart Energy Partner. اليوم غادي نوريكم واحد الجهاز اللي يقدر ينفع بزاف ديال الناس اللي كيتعاملوا مع الكهرباء، سواء تقنيين او حتى الناس اللي باغيين يعرفوا واش كاين تيار في شي سلك بلا ما يلمسوه. هذا الجهاز اللي سميتو contact AC voltage détecteur، اللي هو كاشف التيار بلا تلامس، كيخدم من 12 فولت حتى ل 1000 فولت، كيعطي انذار بالصوت والضوء وكيعرف واش السلك فيه phase او neutre. نشوفوا شنو فيه. فيه شاشة رقمية صغيرة كما كتشوفوا في الفيديو، فيه جوج ديال الازرار، واحد مكتوب عليه PN باش تبدل بين ال phase وال neutre، واحد فيه D باش تشعل وتطفي. تصميم خفيف وسهل تشدو بيديك بيد وحده، وكيخدم على تردد من 50 حتى 60 هرتز. اما بالنسبة للثمن ديالو راه مناسب مقارنة مع الوظيفة ديالو، كيزيد في السلامة في خدمتك. الا كنتي كتخدم في الكهرباء ولا كتصلح شي حاجة في دارك، هذا الجهاز يقدر يكون ضروري عندك. ما تنساوش ديروا like و abonner، تبارطاجيو فيديو مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما. خليو لينا في commentaire شنو الاجهزة اللي بغيتو نجربوها في الفيديو الجاي. السلام عليكم.